أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، نشرتكم اليومية راب نيوز راها بدات. la famille راها ملمومة، واحد يشوف الساعة، الاخر جرى للكوزينة باش يجيب الدلاعة. ما فهمش لا jeune ولا زهرة اللي معوج. لحقنا لواحد الوقت خصك تطلب باش تتزوج، c'est normal. بابا ها يطلب غالي 70 مليون سلاق والبقرة سموها سالي. على ديك اليوم نطرحوا السؤال التالي: مشكل الزواج مشكل فكري ولا مالي؟ alors معانا بوسطيلا كيما العادة، قال لك تطلب السعادة تحكمك الحمى والرعادة. جاو الخطابة لدار السي بشير، جابوا صابو جلابة وزادوا برا تاع كاشير. انا ابو العريس ليكم جينا طالبين يد الطفلة اللي يسموها جميلة، بنت الفاميلة عقلة وحنينة، كل صباح بصنعة ودير العجب في الكوزينة. بوها ما نطق ما قال والو ما تكلم، ماشي هو المعلم، المرا هي اللي تحكم. خزرت في العريس حط راسها المخلوق، خدودها احمر في الحبة تاع البرقوق. انا بنتي زين ودين كيما هي ما تصيب، شحال من واحد قبلك جا وما قبلناش بيه نسيب. بنتي تكوافي كيما نقولو coiffeuse، ودير المكياج كيما نقولو maquilleuse. بنتي حنونه واللي ديها يطوفا، عندها زين و la taille تاع ماريا شارابوفا. هيا صحة نشوفوا العروسة ونذوقوا ماكلتها لا ملحة ولا مسوسة. دخلت العروسة تتمشى وتميل، خونا العريس ولا يعرق المسكين. حطت القهوة ضربتها بخزرة، العريس قال الشرطة وانا نبصم بالعشرة. راكم شفتوا هذه هي البنية، دروك انتوما تسكتوا والكلمة تولي ليا. ايا بنية نبدو بالشرط الاول، بنتي تسكن وحدها F4 وفي الطابق الاول. بنتي خاطيها l'API وما تركبش البيس، لا باغي تديها اشري لها compte bus. تبغي تحوس تبغي تفواياجي، تبغي تروح ال paradis plage باش تناجي. تبغي تناجي ياه هيا ولدي هيا، هادو ما تاع نسوبية. مين تشوف ال jeune دار كرعيه في المبارد، ولا يدخل للدار بعد ما كان يضل شارد. هاد الهضرة كاع c'est-à-dire حاجة وحده، راهي demander زواج parce que راهي حسب الوحدة. فيه ضرب لا ما تخاف، جبنا واحد من الشباب شاف الشيرة عجبته وقال نقصد الباب. حكمته امها قرصته في الكلاب، ليك الكلمة وحرزت تخرجني كذاب. انا شاب عايش في بلاد كيما كاع la jeunesse، قريت وقريت حتى حكمتني la faiblesse. بعد النهار كنت في الحومه ندور، فاتت عليا عيطت لها ما بغاتش تدور. شيرا fort لقيت مولات الدار، تيا شكون؟ انا بنت المختار. قلت لها c'est bon غدوه نجيب امه، جوايها 10 عند الباب هذيك الماء. ضربت فيها تحميمه ورحت عند كوافير، تسلفت الكوستيمه من عند كريمو شوفير. كرديت شوية كاطو رحت للحديقه، خطفت شي وردات للعروسه الانيقه. وصلت للدار انا وما قص 10 pile، وصيتها وقلت لها خطينا مشكل. طبطبنا حلت علينا la maman، مرحبا ايوا تفضل الصالون. ريحنا شوية ودخلت الشيره تتمشى وتميل، انا قدبتني قشعريره. ما جبدت ال carnet وانا قلبي دارني، وقالت لبوها اذا نسيتي وفكرني. عندك قسنطينيه وبلوزه وهرانيه وزوج كراكو تاع صباح وتاع العشية، وجبة تاع قبايل وقندوره شاويه و parure ومسكيه وشدات المثانيه. عندك كيمونو للكاراتي والاخر تاع الجيدو، وواحد تاع الكينغ والاخر للايكيدو. ايوا c'est pas la peine نزيدو ولدي ما نكثرش عليك، حنا نطلبوا لهنا وانت ربي يسهل عليك. لا لا ما بتزوجش. أعزائي شفنا باللي الوضعية المالية تلعب دور كبير في الحياة الزوجية، donc جبنا مزوج اجتماعي غادي يهدر لنا على الزواج الجماعي. أخي كريم نشكرك كثير على هذه الكلمة والاستقبال الكبير. فكرة الزواج الجماعي فكرة قديمة من وقت اللي كانوا يديروا ال cortège بالبهيمة، وحنا رانا نديروا في الواجب. شكرا لكم. بصح العروسة يخيرها العريس ولا شكون؟ العريس ما يدير والو، يلبس غير كوسيمة، وحنا علينا الصلاة الكوافير والتحميمة. كاين des gens يقولوا نديها رومية، ما نكذب عليها ما تكذب عليا، نعيشوا à la française في الطليان انا وهي، تكمل في الهضرة وعندها الزين تاع بوبيه. حسبها facile داك المسكين من احلام اليقظة. اعزائي المشاهدين نروحوا لشكي وبكي، لا عندك مشكل احكيه، رانا هنا باش نسمعوك خويا قول اللي تبغيه. انا وليا انا وحدانيه، جيبوا لي راجل باغي نعيش معاه الميزيريا، جيبوا équipe تاع volant ونعيشوا تحت الطوله، وفي الطواليت باش ندخلوا نديروا الكولا، نعيشوا قصة حب ونلعبوا دور البطوله، ونغرسوا الورد في القواطه تاع كوكا كولا. اغواح ليا غاني نستنى فيك، ما كان ما دخل بويا انا اللي نضرب عليك، نضرب الطابله انا اللي نشغط فيك، يا انت يا والله غير انت يا اللي نتزوج بيك، نعيش معاك لا بغا ناكل الفتات، نوقف معاك لا بغا في القنات، سيد وسيد des histoires واحد ما خرجني، كرهت من الدار وحتى هما كرهوا مني، ايا ها خطبني. كوت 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 كارة بريا عن بابنا قاعد نقارع واحد محبابنا، انا يا عقلي سارح شكون سبابنا، هذيك اللي سلطت عليا داك النهار، كنت مريا عند الباب قالت لي وش باب، قلت لها انسى خاطيني وانا يا ماشي حلاب، قالت التيكي كاين دايره تشغيل الشباب، نخلص لك بلا كباب please نولو حباب، كي تهضروا على l'amour c'est-à-dire تقولوا شكون، c'est-à-dire تقولوا انا ولا هذاك العكون. واه درت له الشان واه شريت له تليفون، قاعد صغير وتقولوا قبل ما يعرفها كان فنون، انا وعمري cool عايشين la belle vie، نغموكم في الفيسبوك كل يوم ب les selfies، في النو ندورو في اللوطو، في الصيف ندورو في الموطو، وانتوما عند ال poteau باش تشوفوا تدفعوا جوطو. راني طايح لوف عمري خروتي لي عقلي، s'il te plaît كي نديرو الدار وحدنا غير استعقلي. أعزائي المشاهدين كما كنتوا تشوفوا معنا حصتكم راب نيوز واللي كان معاكم أنا، نشكر حسن الاستماع خوتي، نشكركم كاع. إلى ذاك الحين غادي نديروا اجتماع نهضروا فيه على الموضوع اللي غادي نطرحوه في العدد الجاي باش انتم تسمعوه. خوتي راسلونا حنايا نشاوروكم على rapnews@gmail.com. قل لي واش من ال play اللي يخرج عليا؟ حتى يخرج عليك play. اصبر دوق نفهمك. وين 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 رايح؟ انا رايح وين؟ وين انت؟ انت تروح انا نشوف فيك، راني نشوف فيك، زيد شويه. مالا انت يخرج عليك Play نحو كل الشبكات. Play ديالك يهضر بلا حساب نحو كل الشبكات وانترنت باطل. سوق عجب. صحة لكم كل الجزائريين، وبصحة ولهنا نتمنى لكم كل الخير. أوه بنتي العزيزة، شوفوا شحال شابة كي تضحك تفرح كاع العائلة. رمضان مبارك مع مول فيكس. ماما ماما ماما. السفينة هي اللي تلمنا، لأنه في كل دار كاين شيف، كاين أطباق نحتفلوا بها في أول يوم صيام. وراء كل طبق كاين شيف تمد الأفضل. هاد العام وليدي سامي راح يصوم رمضان الأول. تلاقينا كامل باش نفرحوا له ونبهيو له صيامو. اليوم نوجدوا له غير الحاجة اللي يحبها، وجنبه ديما حاضر معنا يرافقنا باش نبدعوا، ننوعوا وننجحوا في طيابنا. جنبه يعطينا هذيك البنة اللي تفرح.